واش هاد الكريبو هادي؟ خليتها كيسمع المولد يا اخو. بصح انا يا ديدي هذه البلديه ال maire دوك شفتو les bâtiments اللي en face. تكريبو ما على بالكش بلي نوضتني مرقد. ايه تهدى يا اخي، قالت البلدية تسحقك وال maire يسحقكم ماشي انا. ما سمعتش كليبو، على بالك بلي انا مدير وعندي شركة، الناس داخله خارجه، ما نبقاش واقف معك هنايا. انا تاني عندي المرضى تاعي. بارك الله فيكم اللي تلميتوا اليوم كامل هكذا، تنقصوا عليا بزاف الخدمة. سيدي ال maire انا اللي جمعته. بارك الله فيك سيدي كليبو، بارك الله فيك. ضحكت يا سيد ال maire. راني هنا اليوم في مهمة باسم المجلس الشعبي البلدي. ان شاء الله حبينا نحسوا المواطنين هذه الحملة هذه باش الباطيمات يتنقاو ويتنظموا كامل. donc عندنا هذا الوقت هذا تاع 3 سمانات، نعاودوا نرجعوا لكم وانتم بيناتكم تسيو تخيروا واحد اللي يمثلكم. وفي هذا الوقت هذا راح نرجعوا، كاين جوائز راح نمدوهم ان شاء الله. هذه الجوائز يكونوا من نصيبكم كما يقولوا، ومرحبا بكم. يعطيك الصحة، بارك الله فيك، يعطيك الصحة سيدي، الصحة رايك. كان نقطة مهمة جدا، نهار اللي نولي surtout باش نمد الجوائز ماذا بيا هذا ما يكونش. ما تقلقش روحك سيد المدير، باذن الله حنا اللي نديوها. بصح ما نديوهاش بالرقاد تاعك، لازمك تخدم، لازمك تقفز، لازمك تطلع تهبط مع الجيران، لازم تحركوا فيها خدمة كبيرة، لازم تفوتي الناس تفهمهم، ما تقريهم، ماهيش غير عندك. ايه ماهيش سهلة. لا لا. صباح الخير الحاجة، لاباس؟ لاباس الحمد لله، الحمد لله. حاجة كانت تشوف غير كيما جست ال bâtiment اللي قدامنا. واش نقول لك؟ ردوها كي نواره، شموا غير la fraîcheur. ان شاء الله ان شاء الله الحاجة ما محنا هكذاك. صح هذاك هو الحق الوقت. ما قعدش، لازم نخيروا واحد. وشكون راح نخيروا؟ نقول لك انا قلت تشكليبو هو يسلكها. واه الحاجة هذه كاع ما تكونش تشكليبو، تشكليبو حاير في روحو تيدير لنا تشكليبو، حبيت يقلبها لنا ولا؟ هذه لازم لها واحد يكون عنده مستوى، يكون déjà حكم في السلطة، عنده سوالا، عنده يكون عنده des diplômes، يكون عنده سوالا c'est. مالك شكون في رايكم نتوما؟ نتوما معولين على شكون؟ انا نقول لك صح الحاجة، انا كي خممت مليح، انا رايي الانسان الوحيد اللي نقدروا نديروا فيه الثقة في هذه العمارة هو سيدي المدير. لا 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 لا. ما هذا السر؟ والله يا طبيب غير دوق جست على الباطمه هذيك اللي منفصلينها، كاش زينوها الورد كدا صبغوها شحال ولات شابه. شفتها مهربوا علينا. انا ثاني خممت انا مع ال comité تاع الجيران كامل، قلنا احنا لازم ثاني نخمو على دوك الحلوة راهو لازم واحد يمثلنا احنا، يكون انسان يقدر عليها، ويكون انسان رزين ومليح مش لازم نقعدوا. Voilà justement c'est bien, il a bien parlé docteur. لازم لنا يكون واحد instruit مستوى، ماشي n'importe. هي خرجت الحاجة قبيلة قالت لي تشكليبو. تشكليبو تشكليبو زعما مسؤول ولا؟ تشكليبو parking واش اسبانيا non non faut être sérieux dans la vie. Non انا خممت قلت لازم واحد رزين، au moins يكون حاكم شوية. انا واش خممت انا ولا كنت تكونوا d'accord معايا، انسان اللي رزين ويقدر يحكمها. ديدي فتح. دوك اللي راهم مع ال directeur يدخل داخل l'ascenseur، واللي راهم مع ديدي يقعد برا. اسمح لك انا سيدي المدير نروح نجيب القهوة ونولي ياك. السلام عليكم. روح روح انت déjà راك mise à pied، من بعد نتفاهم معاك. هذوما خداعين، اقسم بالله ما تربحوا. بالك واحد يفوت عليهم، هاو فيف زواوله فيف زواوله، قالوا لي نبناو لك في السطح ولعبوها لي، والله ما تربحوا. يا تشكليبو نبناو لك. معليش ما تخاف سيدي المدير، راحوا لنا زوج برك، مازال كاين الغاشي يجوا معانا. Allez ديدي، allez ديدي، oh allez allez allez، allez ديدي، allez ديدي. هيا سكتوا لي يرحم والديكم. ما يخافش المدير، راحوا لنا زوج. اطلع اطلع البيرو نتفاهم معاك. Allez ديدي، allez ديدي، oh allez allez allez، allez ديدي، allez ديدي، oh. بارك الله فيكم الحاج، ان شاء الله المزيد، ان شاء الله المزيد. الله يطول عمرك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راك سيدي ديدي فاتح؟ سيدي ديدي فاتح راك خص غير دير لي قبه برك. لا لا انت تستاهلها كي يقول لك سيدي. لا سيد رديتنا deux سيدي، سيد droite سيد gauche. ما خصكش سكريتير.